Coucou les filles, contente de vous retrouver dans une nouvelle vidéo اللي partagit معاكم فيها mes moments اللي دوزتهم نهار الحد. Donc une petite routine en couple mais هاد لا روتين ما كنديرهاش شاك ديمانش. كاين شي حوايج كيتبدلوا، كاين شي حوايج كيتزادوا. دونك لو ميساج اللي بغيت نوصل لكم في هاد لا فيديو هو خذوا نهار وخصصوه لراسكم. سورتو كنهضر على لي فام اللي ما كيلقاوش الوقت يتهلاو في راسهم toute la semaine. Prenez un jour par semaine وتهلاو في راسكم. Dimanche c'est un jour off pour moi, mais هاد النهار c'était un peu spécial وبدلت لي دغا حيت كانت الشميشه وفريمون بغيت نشمش لو ماتلا لي دغا وداكشي كامل. دوكو جي بروفيتي. سينو كنوجد غير الفطور نهار الحد وتباقي ما تندير حتى شي حاجه كنتهلا في راسي. كيف ما كتشوفوا هنايا انا درت غير فطور خفيف ظريف ديال ديما انا عندي داك خفيف ظريف. درت فيه دي زيبينار دي طوماط سوريز مع زويته ومليحه شويه ديال الابزار. من بعد سقيت فيهم البيض صافي. ابري قبضت جوج قرشالات ماشي داك لو بان برغر، كانوا عندي غير قرشال اللي صوبتهم من قبل وشقيتهم على جوج. درت فيهم فروماج اللي كيدوب صافي فحال ايمونتال ولا نابورت كيل فروماج كيدوب. درت فيه داك لي زو من الفوق ولا اومليت صافي شويه ديال الكروفيت ماشي ضروري وليت غطيته بداك النص الاخر. انا كيعجبني داك لوغو يكون سكري سالي والله الا جاو يا سلام داك لو ميلونج ديال النافع والزنجلان سا شونج ان بو صافي. من بعد صوبت القهوه ديال الكابوتشينو اللي دارت البوز. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لا ماشين والله سي اون ايدي، سي اون سوليوشن اللي pour avoir ديك لا موس. vous trouverez les ingrédients dans la boîte de description. l'avantage اللي كاين في هاد لا روسيت هو اننا يمكننا نوجدوا اون غراند كونتيتي ونديروها في الكونجيلاتور ونجبدوها فوقاش ما احتاجيناها. هي ما كتذوبش لا موس، كتبقى بحال لا غلاس. نهار كامل وانا كنتسنى في هاد الوقيته غير فاش نرتاح، فاش ندير هاد لي سوان، هاد لي برودوي اللي كنا كنديروهم شحال هادي في يامات زمان كانوا كيديروهم لينا ماواتنا ولا جداواتنا قبل ما ندخلوا للحمام. اليوم خساره ولينا كنديروا غير لي برودوي شيميك، غير كنقلبوا غير على حاجه سهله. الوغ كو في كاع الحاجه الطبيعيه والبلديه راه كنلقاو فيها فوائد كثيره. دونك اليوم انا درت الحنه اللي غنخلطها مع الليمون باش نديرها للداز ديالي. من بعد كيف ما كتشوفوا هنايا كاين الصابون البلدي بالكاليبتوس خديته من غو دو برابون بالنسبه للناس اللي ساكنين هنايا في بلجيكا. وخلاص الحنه والبابونج الغسول هادشي كامل اللي كتشوفوه خديته من فاس. كنت جبته معايا شحال هادي وقلت نستغل الفرصه ونبارطاجيه معكم. تسولوني على لا ريفيرونس ديال الصباغه باش كنصبغ شعري. اليوم راكم شفتوها حنه طبيعيه. هاد الحنه خديتها من الصحراء. معروفه الحنه الصحراء كتطلق، ما كنحتاجو نخلطوها مع حتى شي حاجه، خلطتها انا غير مع الماء. الناس اللي شعرهم دهني هي مزيانه لهم كتنشف الشعر، وبالنسبه للناس اللي شعرهم ناشف نديروا بحال اللي درت انا. درتها غير في لي غاسين باش تطلق ليا باش تعطيني داك اللون زويون. وفي التحت ديال الشعر درت زيت ديال الجوجوبا. يمكن لكم ديروا زيت الكوكو ولا اي زيت اللي تقدر تغطي لكم الشعر ديالكم. غنخليها تطلق 3 سوايع 4 سوايع حتى النهار كامل. كل ما خليتوها تطلق كل ما كيعطيكم واحد لا كولور زوينه. غتقولوا لي كنخافوا تخرج لنا اون كولور ان بو بيزار فحال الشعر ديال الكبال. ما نقدرش نقول لكم ولا لا، حيت انا شعري هانتوما كتشوفوه درتها ماشي مره ماشي جوج، كنديرها مره في داك 6 شهور ولا مره على حتى العام. كينان il aura presque 2 ans وديتو عند الكوافور جو بونس اون سول فوا. وي اون سول فوا ملي كانت في عمر عام. ما شفت واحد الفرق في لاكوب. ديكشي علاش قررت انني نبقى نقطع له انا شعره في الدار. زيد على ذلك لو بري ايتي فريمون شوكون بور موا حيت 20 اورو
غير باش يقطعوا الان بيبي، ما كنخسرهاش حتى على راسي انا كوميم. دونك قلت له ولدي نو سي فيني لو كوافور، ما حدو مازال فريمون صغير وانا كوميم جاريف كوميم ا جيري ان بتي بو. دونك داكشي علاش وليت كنقطع له شعرو في الدار. اي بور مسيو دوبي لو ديبي دو كونفينمون انا كنقطع ليه شعرو تو تافي نورمال، حيت سيتي با بوسيبل de sortir ou là faire quoi que ça soit. Au début قطعتلو gratuit, deuxième fois gratuitement, troisième fois non, cette fois-ci il y a pas de gratuit. خاصني نتخلص سينو غنقرع عليك في مره. مي فرانشمون il était gentil و voilà خلصني كمان. الحنه والليمون معروفه، الليمون كيصفي الذات، كيبيضها شي شويه. الحنه كترطب الذات و ميم طون كتساعد باش يتحيدوا داك لي سيلول مورت. انا كنديرها قبل الكوماج وكنديرها حتى من بعد الكوماج، حيت كتخلي داك ليفي رطيطب. داكشي علاش كنديرها حتى من بعد الكوماج. حاجه واحده اخرى اللي نقدر ننصحكم هي اي وصفه طبيعيه كتستعملوها الا بغيتي تشوفوا واحد الريزولطا ولا تشوفوا واحد المفعول، خاصكم تداوموها لمده طويله، حيت كل جسم كيتجاوب مع ديك المكون. كاين جسم اللي غي يقدر يعطي النتيجه في شهر، كاين جسم اخر اللي ما غي يعطيك النتيجه حتى لشهرين. وحاجه واحده اخرى، الوصفات الطبيعيه راه كتنقص من الحده ديال المشكل ولكن ما كتحيدوش 100%. الي خاصكم تعرفوا احنا كاملين عندنا عيوب في ذاتنا، ها اللي عندها لا سيلوليت، ها اللي عندنا لي فيرجيتور، ها اللي il faut s'accepter. خاصنا نبغيو راسنا كيف ما كنا. المشكل نحاولوا نتهلاو في راسنا، ولكن ما خاصناش نمرضوا راسنا بشي حوايج اللي طبيعيين. واش فهمتوا؟ ما غيقللوش من قيمتنا ولا غيزيدوا من قيمتنا. لو نيتويون خديته من بارافارماسي اللي كاينه في دوكس، كيكونوا لي بري ديالها فريمون très basse par rapport à la pharmacie. C'est un très bon produit, ما كيخليش لا بو سيش. كاينين دي سافون ولا دي زوتر برودوي فاش كنغسلوا بهم وجهنا كيخليو لينا البشره ناشفه ومجبده، هذا بتاتا. بالنسبه لابغوس كنت خديتها انا ديالي من لو ماغازان دي، وديال مسيو خديناها له باري اكسل. لو بري ديالهم بصراحه لا ميم شوز 4 اورو فاصله شي حاجه. كانوا عندي دي زوتر بروس الكتريك، ولكن بارفو فاش كتكون عندي لا بو ان بو سنسيبل، هادوك لي بروس اللي تيكونوا من ماشي سيليكون، من نيلون، تيجرحوا شويش لا بو. Je fais un nettoyage profond tous les 15 jours غير في الدار avec le vaporisateur اللي كتشوفوا هنايا. كنت خديته من امازون، غنخلي لكم لو سيت في لا بار دانفو هكا الا بغيتو تكومونديوه. انا خديته جو بونس بواحد 29 اورو. هذاك ما يمكنلكمش ديروا معاه دي زويل اسونسيال، يعني ديروا فيه غير الماء والماء يكون ديمينيراليزي. سينو الا بغيتو كيعجبكم تخلطوا الماء بحوايج اخرين، بزيوت طبيعيه، يمكن لكم ديروا لو باماري وديروا فيه الخزامه ولا مورد ولا النعناع. هادشي كامل غير باش يتفتح داك المسام ويمكننا نحيدوا داك لي بوين نوار فاسيلمون بلا ما نقتلوا لابو ديالنا. هنايا درت ان غوماج للفمي اللي درت فيه السكر والقرفه ومعلقه ديال زيت الكوك، غنخلطهم كاملين ومن بعد غنمشيو غنقومي به شنايفي و ميم طون داك لو كونتور اللي كيكون بعد الخطرات مغلوق. الكوماج علاش كيصلح للفم؟ حيت بعد الخطرات تيكون فمنا كيتقشر مع البرد وكيقولوا حنايا الشرقي، سينو كاين اللي فيه قاعده كيعد شنايفو دونك كيجرحهم كيقشرهم، وفاش كنديروا الغوج على لافغ ما كيجيش زوين، كيبانوا داك الطبيعات. هنايا بور لو ماسك ديال الوجه درت الغسول والبابونج. الغسول غزال كيصلح للشعر والذات. شحال هذه كانت الام ديالنا فاش كنمشيو للحمام كديروا لينا كوم ان ماسك من بعد الكوماج وكديروا لنا كوم ان ديميلور، يعني الناس اللي كيتعقد ليهم شعرهم يمكن لهم يديروا غير الغسول طبيعيا وكيتسرح. هو كننصحوا به للناس اللي عندهم لابو غراس. علاش؟ حيت كيحيد ديك لاكسي ديال السيبوم بالنسبه للشعر وديك لو غرا اللي كيكون عندنا في وجهنا
سورتو في لا زون تي بالنسبه للناس اللي عندهم البشره دهنيه والناس اللي عندهم البشره ناشفه يعني لا بو سيش. في حالي انا ديروا مع هاد لو ماسك معلقه ديال زيت سوا د اللوز ولا ديال الارغان ولا ديال الكوك، مهم زيت اللي غترطب لكم ما تنشفش. Qui dit dimanche dit cuisine fermée. C'est pour ça on a mangé le reste ديال البارح. كنت وجدت un bout à bol. La recette خليتها déjà في mon compte Instagram، غنخليه لكم غير هنايا حيت فيه كنكون اكتيف وكنبارطاجي فيه بزاف ديال لي ريسيت. Le dermarouleur c'est un outil anti-âge كنستعملو انا surtout pour favoriser la circulation sanguine وباش حيت داك لي زيغويل اللي كندوزهم على لا بو ديالي كيتقبها غير شويه كيساعد لا بو ديالنا باش تشرب ديك لي برودوي رابيدمون. حاجه واحده اخرى كيقولوا سي ان انتي ريد انتي ريدول كيحيد لاكني ماشي كيحيدها بغيف كينقص منها. ما عنديش لاكني باش نقول لكم واش بصح ولا ماشي بصح. باغ كونطخ لي بتيت ريدول فرانشمون كينقص منهم واحد شويش وصافي. غنخلي لكم لو لين سور لا باغ دانفو منين خديتو من امازون يكوت با شير. وصلنا لاخر étape ديال لو سوان هي l'hydratation. C'est très important de boire de l'eau. Il faut aller hydrater la peau من الداخل d'abord من بعد عاد نتهلاو فيها مع برا. قولوا لي في التعليقات ولا كومونتير الا بغيتوني نبارطاجي معكم لي برودوي اللي كنستعمل هذه عامين ونعطيكم لافي ديالي عليهم. Comme tous les dimanches je planifie mes repas de toute la semaine. Comme ça je suis tranquille. Je vous laisse la vidéo هنايا. Quelles sont mes astuces, comment je m'organise pour faire les courses, comment je gagne du temps. Et aussi avant d'aller dormir حتى كنبلانيفيي toute la semaine يعني si j'ai des rendez-vous et tout. Sinon ما سخيتش بكم، نتمنى تكون لا فيديو ديال اليوم عجبتكم وما تنساوش لي كومونتير ولي لايك. Je vous fais gros bisous.